هلا اشرح. هذا خلاط سوائل، طلعني انا عم اشرح يا اخي. هذا خلاط سوائل كيبر المواد الكيماوية. بنشغله من هون، صور، قرب من هون، صور شو عم تسوي، صور. من هون بنقفلها، بيطلع بشكل تدريجي. في انفرتر مشان التحكم بسرعة الدوران. في خلاط، ممكن نتحكم بسرعته أي سرعته أي سرعته. شيء بسيط من هون، في ناقصة شوي. هي 1000 هيك. حط. حط لي لزقة. نرجع بنزين. ايوه.